السلام عليكم، مرحبا بكم اخواتي من جديد في قناتي فاطمه كويزين. ان شاء الله تكونوا كامل بخير بصحه جيده. جبتكم اليوم فيديو جديد ووصفه جديده ان شاء الله راح تنال اعجابكم وتستفادوا منها جميعا. وهي عباره عن زيت الذرو، مفيد جدا ان شاء الله لعلاج الكحه سواء عند الرضع ما فوق سنه او عند الاطفال او عند الكبار، يعني مفيد لجميع الفئات. هذا هو زيت الذرو، عنده استعمالات عديدة. ان شاء الله راح ندير لكم فيديوهات متعدده للاستعمالات. ان شاء الله هذا هو لكم تشوفوا اللون تاعو يكون اصفر غامق بهذا الشكل، وعنده رائحه يعني هو قوي شويه. عنده كما قلت لكم عنده فوائد متعدده. ان شاء الله اليوم راح ندير لكم وصفه كيفيه استعمال هذا الزيت لعلاج الكحه سواء عند الرضع كما قلت لكم او عند الكبار. بالنسبه لاستعمال هذا الزيت عند الرضع، نبداو بالرضع اكبر من يعني سنه، يعني نخاف من ندوش للاطفال اقل من سنه لانه قوي شويه. يعني تؤخذ كميه حوالي ملعقه صغيره، يعني في الليل قبل النوم، يعني تعطوا ملعقه صغيره، تشرب ملعقه صغيره من زيت الذرو. ويدهن ايضا بعد تسخينه قليلا، يدهن الصدر والظهر جيدا، ويغطى الطفل يعني حتى للصباح يجب أن يغطى جيدا للطفل. بالنسبة للأطفال يعني الكبار أو الأطفال أو الكبار عادي، يعني تتناول ملعقة كبيرة يوميا قبل النوم خاصة، يعني هو مفيد جدا في الليل. تأكل يعني ملعقة عادي. كما ايضا يمكن نخلطه مع السكر اذا كان يعني الذوق تاعو يعني قوي شويه. اضيف له كميه قليله من السكر. من الاحسن يشرب يعني يشرب عادي بدون اي اضافات. ولا يؤخذ يوميا في الليل قبل النوم حتى يعني توقف الكحة. مفيد جدا خاصة للرضع اللي عندهم حساسية في حساسية الصدر البرونشيت. ايضا علاج الكحة والبلغم، يعني مفيد جدا. هذا الزيت عنده فوائد عديدة. ان شاء الله راح ندير فيديوهات اخرى لاستعمالات اخرى باذن الله. اذا عجبكم الفيديو ديروا لي جملة فيديو، بارطاجيوه مع الاهل والاصدقاء. واذا لم تشتركوا في قناتي اتمنى تشتركوا معايا بالضغط على الزر الاحمر اسفل الفيديو وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. اي استفسارات اي تساؤلات اتركوا لي في التعليقات وساجيبكم باذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فيديو اخر ان شاء الله.